بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس منا. ولا يجوز النكاح إلا بحضور الشاهدين مع العاقلين البالغين الحرين أو حر وحرتين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء صلوات الله عليهما وسلامه. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة صلوات الله عليهما وسلامه. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين النبي صلى الله عليه وسلم